We would like to remind you that all electronic devices and tools must be switched off during landing. وصلت على ميلانو. خليني اخبركم اليوم رح تكون سوربريز. رح سمي التايتل على يوتيوب ديسكفري تريب. ما رح اخبركم وين رايح. بتبلش سفره من هون من ميلانو 7 ايام. بنتركها سوربريز، ما رح اقول لكم وين رايح، والحقوني. فيري اكسايتنج، اكل قد ما بدكم، اكتشافات قد ما بدكم، فيها رود تريبس، فيها درون، فيها كثير اشياء حلوه. مشوار 7 ايام ببلشوا من ميلانو وبيخلصوا بميلانو. ببلشوا هلا. ليتس دو ات. بلش المشوار. يا عم صرخ. اوكي، بلش المشوار بحماس. مثل ما اتفقنا ما رح اخبركم وين رايح. رح اقول لكم بس انه في مشوار طريق اذا فرت صحبي وما وقفت ولا محل وما طلع بالي فوت على الحمام 4 ساعات ونص. اول وقفه بنزين 30 كيلومتر، ما كان في ولا ترمبه على الطريق، وصلنا على وحده كثير كبيره، ففيول لازم يقدوني روحه رجعه. بعدين الفواحش كلها سوا، الدرينكس واللقمشات للطريق، ومنكفي. رح اخذ كل الدوز النوتيلا اللي معقول واحد يعملها. يعني واحد يوصل على ايطاليا حتى لو منه فان نوتيلا، بشوف نوتيلا وين ما كان لازم يجرب شيء. كرواسون نوتيلا عليه سكر، محشي انسايد اوت. شغله كبيره. بس النوتيلا بيلزق على سقف الحلق. كاجوال لانش 20 اورو على الطريق، ترومبا in the middle of nowhere. العالم كلها مبسوطه هون وكفي المشوار. ما بدها ريستوران فاين دايننج واحد ينبسط. صرت هلا انا كوبيلوت، قشطت المفاتيح. طيب anyway، بعد المشوار مكفى. صار قاطع، واو، صارت 3 ونص. تركنا مبدئيا الساعه 12 ونص، والمشوار بعده مكفى. اكلت نوتيلا، اكلت شوكولا، تغديت، وهلا عم نقرب. تبس مدام. ان شاء الله يكون كل شيء على ذوقك. بتشوف لك مية المساحات، بتحب تشوف لك الزيتات. انا ماني كسر الازازه من بعض. هلو شو بتوجب علينا؟ هاو ماتش؟ 23. 23؟ واو، صار لازم نبيع البيت. 33 يورو من مطار ميلانو على الحدود. Thank you. Thank you very much. Thank you. Have a great day. See you. من ميلان 4 ساعات ونص توصلوا على فرنسا. راديو خش كل الطريق. قضيها دفع، هالمرة أقل، 1 ونص. And we go. نقيت واحد من 58 بلوجرز بالعالم للورد بلوجرز اووردز. 58 واحد وانا واحد منهم. 52 over 58. فهيدا شرف كتير كبير لإلي. من اصل ما بعرف مئات الوف البلوجرز والانفلونسرز بالعالم انا واحد منهم، وتنقيت اني اجي لهون على كان فور ذا انترناشونال اووردز لاول مره 2019. الايفنت بعد شوي. طلع على الاوتيل، البس بدلتي وخليكم معي لانه انا كثير محمس، فما بعرف انتم كمان، وبنشوف سوا شو الاجواء اليوم. صار الوقت، صرت جاهز، جالا دينر بلاك تاي، ورايح هلا على اوتيل مارتينيز. خليكم، I'm excited maximum. Let's see. 58 واحد من العالم وانا واحد منهم. ايفنت جنون. سو اكسايتد التقى بكل هالبلوجرز كثير مهمين اللي منهم عندهم 4 مليون فولورز بهالايفنت العظيم بهالجمعه اللي هي فيستيفال دو كان وهيك.
يلا خليكم معي. وش مي لاف. هيدي هي الاجواء اليوم. بعد ما حطيت ولا ستوري، بعد ما حطيت شيء، بعد هيك عم نفوت بالجو شوي شوي. كل العالم عم تتجمع برا. هيدا هو العشاء وراي. في مبدئيا 200 كرسي، منهم 52 بلوجر والبقيه صحافه من كل بلدان العالم، وهيدا الستيج. خليكم معي. السهره بتبلش بعد شوي على اساس الساعه 8. تاخرت شوي، بتعرفوا كل العالم بدها تتصور، خاصه اللي لابسين كل فستان اطول من الثاني. فسو اكسايتد. طاولتي رقم 9 وبنبلش بعد شوي. And the winner is Anthony Rafael. And Anthony? I recognize you. Thanks everyone. Thanks to World Bloggers Award. Social media have changed completely the world. Because today, platforms of entertainment are changed completely. And we all own our own network. So we all are global entertainers. But this is not only a good thing in the sense that we even have responsibilities and we have to use social media even for good purposes. Sometimes I laugh because there are people that criticize, and Yes. they say, but at the end of the day, what do? You entertain people and you make people smile. And they say, oh, you think it's not enough? So until when a smile is going to be priceless, I'll be doing this. Thank you. Thank you very much. You know what I said? كسرنا مع بكره عم حرقصكم وقلت لكم انه ما راح اقول لكم وين راح روح وشو راح اعمل. وصلت على كان وورلد بلوجرز اوورد، وحابب اقول لكم انه هاي للبنان، من هالبلد الصغير يلي كثير ناس يمكن ما بتعرفوا وكثير ناس ما سامعه فيه. هيدا الاوورد بست ستريت فود بلوجر اوف ذا وورلد للبنان، للبنانيه، ولكل هالتعب اللي عم نشتغله مع بعضنا. وهلا سفتي بتبلش. شو احلى من سيلبريشن مع برجر وثاقبت بوجه الاوتيل؟ مين في؟ بيك فيرنان. بيك فيرنان هو واحد من اهم البرجرز يلي انا برايي غورميه برجر بباريس. صرت زيره تقريبا شي 4-5 مرات، وكل ما ارجع لهون برجع باكل هذا البرجر. بيك فيرنان هو البرجر اللي معمول بالورقه اللي بيسموه هون هامبورجي يعني على الفرنساوي. خبزه غير شكل، طلبتها دبل باتي. طعمة اللحمة الفرنسوية، البهار، الملح، الجبنة، الخبزة اللي بتدوب مثل الزبدة. او ماي جاد، هيدا برجر غورمي سوبر دوبر برجر، ولا احسن من هيك تو سيلبريت ذات بيج سكسس. فريت اكيد، كاتشب، مايونيز ومطار. بخلص نهاري بفوت بنام، ما بعرف رح فوت نام بكير، بس بكره الساعة 6 الصبح مقلع تو ذا نكست ديستنيشن. قلت لكم رح تسافروا معي 8 ايام سفرة بتتطورخ كثير حلوة، بس كمان رح ضلها سربريز. ما رح اخبركم مرحلة مرحلة تتعيشوهم معي. كاتشب عادي. يا ريت فيكم تحسوا شو عم بحس. قهوة للطريق وساندويش مورتاديلا وبكفي المشوار. يلا تأخرنا. اوكي زقت. رح نفتح حديث ونقضي شوية وقت على الطريق. طيب هيك تخبركم شيء بس نقطع الوقت شوي. بعد في ساعة ونص طريق سالكة عظيم، كلها ماشي حالها. اللي بيلفت النظر انه بايطاليا كلمة اوتوستراد هن اخترعوها ونحن بنستعملها عنا بلبنان. فالاوتوسترادات عندهم او الطرقات عندهم كثير حلوين، كثير مرتبين، وخط واحد كله مضوى كثير مزبوط. فانفقست، لا مش معود هيك.
ما حدا شك علي، ما اختفى الزيح، ما حدا زمر لي اذا ماشي على السرعه المضبوطه. كل العالم عم تستعمل اشاره. انا مش معود هيك، عم بمزح. رجعت على المطار بس ماني مسافر، ماني راجع هلا على بيروت. هلا بتبلش السفره. 7 ايام 6 ايام 7 ايام ببلشوا اليوم من ميلان. تور بإيطاليا الشمالية على مناطق كتير حلوة، 3 مدن كتير مهمين. خليكم معي تنعمل بارمي غير شكل. جايين معنا أهلا لمرتي، لا بحبهم كتير، بحبهم كتير كتير، فرح نعمل سفرة سوا. فخلي أخبركم المشوار. هلا وين رايحين؟ رايحين على منطقة اسمها سيميوني تنتغدى، وبعدين رح نرجع نكفي الطريق. رح ننام بمنطقة حد فينيس، لانه بقلب فينيس كان كتير مفاولة، ما بعرف ليش عجقة هالقد. فرح ننام حد فينيس، وبكره على بكره بنروح على فينيس وبنكتشف المنطقة كلها سوا. من وقتها ما قررت اجي على هيدي السفرة كان عندي حلم واحد، جرب اخذ صور درون تبع فينيس اللي بنشوفهم على انستغرام. رح جرب، ما بوعدكم. anyway المشوار هلا بكفي. رايحين على منطقة فيها لاك دو جارد، يعني بحيرة جاردا اذا ترجمتها مزبوط، وغدا بريستوران كتير طيب. بحب المحطات، بكل محطة في شيء، بكل محطة في اكتشاف، بكل محطة في اكل. فهيدي محطة كمان ريحة حلوة، في برجر كينج هون بس ماني جايب برجر كينج بايطاليا. قهوة ومنكفي. في كل شيء حجمه كبير للطريق. توبليرون فوكات، برينجلز، شايفين برينجلز هذا كبير شي مرة، وبوب كورن. احلى شيء بحط حدي ناكل من هلا للنكست ديستنيشن. بس anyway غدا كثير طيب وكثير محمس بدي اروح اكل باستا، فما رح مش على الطريق اليوم. مقرر انف، اكلت نيوتيلا كفايه امبارح. امبارح كلفتني من المطار على كان روحه رجعه تقريبا شي 110 يورو، فهلا رجعت ضوت عن جديد. ثاني تعبايه بعد في دفع. قديش هاليورو؟ 9 يورو. غير الخمس ساعات يلي هن من كان على ميلان، ساعتين طريق وصلنا على سيرميوني. منطقة كتير مشهورة، كتير فيها سواح. هو لاك كتير كبير مثل لاك اوف كومو. صارت ساعة 2، ما بعرف اذا حدا هيغدينا، بس رح اجرب حظي. سيرميوني. فوصلنا على محل بيقولوا اكبر لاك بايطاليا. بالنص في مثل شبه جزيره موصوله بالارض من ورا، وبتوصلوا بالنص في مي على اليمين مي على الشمال. درون هون هلا بشوف اذا فيني طايره. صار وقت الغداء، تفرجوا معي شوي على مناظر حلوه كتير وما بعرف شو ناطرني. لا بس سوري، هي للتاريخ يعني، بس تقول انه انا بحياتي تصورت حد شيء بستحي اقول هالقد بشع. رولز رويس جولدن ملمعه، ما بعرف شو حس الزلمه اللي اشتراها، فجاست هيك للتاريخ. اول وقفه غدا شرعيه، وصلت على محل اسمه كاروزو. فوقفت منظر كتير حلو على اللاك، عجقه كتير، سواح كتير. اكيد اطلب باستا واكيد اطلب بيتزا.
ما بضيع وقتي بايطاليا بيناتنا يعني، ولا باكل لحمه ولا باكل هيك خبار. سباجيتي او حيالله صحن باستا وبيتزا. فرح ندوق اذا الاكل طيب. عجينة شوي سميكة شوي بتعلق مثل الخبز الفرنجي، بس انجريدينتس كتير طيبين. والطرف بيعلق شوي زيادة. هون كتير حلوين، ما حكيت عنهم قبل شوي، بس البيتزا كتير حلوة وكل صحن من الصحون كتير حلوين. طلبت باكاري يلي هي مبرومة وفاضية من جوا، رائعة. الدنتي، صوص عظيمة، زيت الزيتون وين ما كان، بريزونتاسيون حلوة. رح اخذ لك من صحنك. تمشوا بمدينة وبتشوفوا كل الناس عم بتلحوس، فطلع عبالي بوظة تو ماتش. فطلبت بوزة، طلبت 4 فليفرز، بس ما كنت عارف انه 4 فليفرز، فبعتقد طلبت بوزة لكل الحي. الناس عم تتفرج علي مثل كانه شي الين اكسترا تيريس جاي المدري وين. طيب الحقنا هلا وطلبنا 4 فليفرز، بس كيف بدي اكل؟ هيدا السؤال. مجلغم؟ اوكي. ساعتي، تيابي. احلى شيء هيدي اللي على الوجه اللي هي فاني لونها جري. جيلاتو طيبة كتير، رح اتسلى فيها قبل ما تدوب ونكفي المشوار. انا وملزق بالسيارة، ف بعتقد هي اكبر بوظة طالبها بحياتي شايفها بايطاليا، لانه اجباري عم بيحطوا نكزة ونقطة نقطة. طلعت حالي حالة الحرامية. بلاقي زاوية بتخبى فيها بعيد عن كل العالم، بجرب اخذ قد ما بقدر لقطات حلوين. في الكاسل كتير حلو، فمش معقول ما كنت صورت. فرجوا عليهم ونشوف قديش حلوين. ما عم تخليني اسوق، قاعد بلا شيء، بس كيف مرتاح. رادار شي بنزحان، بعمل كوبيلوت كل الطريق. عمهلي انتبه على السرعة. وصلت على اول وقفه من هذه السفره، اول ليله بايطاليا، فيلا كورديفيجيو يلي هي رولي شاتو، وبالنص اتس واين استيت، مبنى كتير حلو مسقب بالنص بين بولونيا، بين فينيز، بين سانت انطون دو بادو. فرح نام هون ليلتين وابرم كل المنطقه. اي كانت ويت، ما بقدر انطر طير الدرون وفرجيكم قديش حلو. عم بتخيل من فوق الارميد والالوان كتير حلوين، بس خليكم معي برومو شوي تسمعوا على الرواق. امبرسيف. رح نام ارتاح، اكل باستا كتير. عندهم ريستوران 1 ستار ميشلان يوم عشية رح نجربه سوا، وبتكفي البرمة. فيري نايس. نهار متعب كتير طويل. ببلش من 6 الصبح 5 ساعات على ميلان، من ميلان ساعتين
صوب المنطقة الشمالية. وهلا وصلنا من بعد عملت تشيك ان بالاوتيل، اوتيل كتير حلو. من بعد عملت تشيك ان بالاوتيل وصلت على فيرونا. unfortunately وصلت شوي مأخر، رح اتعتم، ما رح لحق افرجيكم كل شيء. ان شاء الله اوصل على البالكون تبع روميو وجولييت، بس موعود ب10 غير شكل. فتمشيت 18 دقيقة من الباركينج على البالكون، كتير عجقة ما بعرف ليه. وهلا بنشوف، يلا ما بعرف. كنت عم بتمشى على الطريق وقريت تورتا روسا دي فيرونا، فيترين كتير حلوة كلها كيك زيتو. فأكيد حشريتي خلتني فوت لجوا اطلب واحد تندوق. طحين وملح وسكر ورم وعسل. بيضاين 7 ايام بلا براد. ما عندي شوكة وسكينة فرح اخترع. هيك نشوف جوا شو فيه. عجينة ملفوفة على بعضها، شكلها هيك في شي مثل بات دامون. مثل جاليت دي روا، نوت باد. مثل جاليت دي روا، فيها مثل الفرانجيبان اللي فيها بات دامون وعجين كتير، سكر من فوق، كتير طيبة. بس هيدي الكاتشين ونص ب10 يورو. بس إذا جيتوا لهون لازم تدوقوها لأنه سيجنتشر. حجزت بمطعم ايطالياني تراتوريا، بس ما كنت منتظر اني فوت على محل. شوكتين، سكينتين، صحون كتير مرتبين، بورسلين، كل شيء ممضي، حتى الكباية تنبيد ممضية من اسم المحل، حتى الصحن. اذا حدا شايفني بضحك علي. الاجواء كتير حلوه، تراديشنال. حتى المنيو فيري كومبليكيتد، مكتوب بطريقه كتير حلوه. في منهم ريزوتو مع ذهب، في دوك، في اشياء لوكال سبيشاليتيز. فكتير محمس انا اكل يلا بتبلش اكسبيرينس. كبايات ساعة وصلنا كانوا هيك، ساعة طلبنا نبيد احمر تغيروا وكتير مهمين. صحون بريزونطاسيون روزنتال كتير مرتبين. واجا هلا صحن جديد ارتور كروب. كل شيء بيستعملوه ماركات كتير مهمة بتراتوريا على الطريق، والطريق وراي منه فاين داينينج. فعم بتخيل انه الاكل رح يكون كتير مرتب. بوزيتيفلي انا بحب اخبركم اشياء الا الاشياء الحلوه. محل بعقد، بس السلاد يعني بالبيت بنعملها احسن بكتير. بعدين اجى الستارتر ريزوتو، حسيت عم بحالي عم باكل ديسير. وهلا وصلوا البات، عم ندوق مع بعضنا مسقعين. كوكت al dente دوك، بس good enough and good enough is not the best ever. كتير فقست لأنه كنت جاي ومفكر حالي رح اكل أطيب أكل بالعالم مع كل الأوردز اللي ملزقهم ورا على الإزاز. فقسي ما رح اكل أكتر من هيك. بس بضل ضحك على وجهي بكره وناطر ترويقة الأوتيل بكره على بكره. ما انبسطت مع شيء ابدا، بس anyway برمت شفت فيرون قد ما بقدر. ما رح لحق اروح شوف البالكون تبع روميو وجولييت لانه كثير عم تشتي. نهار كثير طويل كثير حلو. بكره فينيز، كل السفر ركبت على اساس فينيز لانه من 2010 اخر مره جيت لهون، وكثير محمس ارجع. ما كان في البلوج حتى، ما كان في درون حتى، فعبالي ارجع اكتشفها in a different perspective. برمت ايطاليا 6 ايام بعد بكفوا بكره، وكثير محمس على ترويقه الاوتيل رولي شاتو. جود نايت، سي تومورو.
فينا نسميهم غورمي اكس بنديكت. انجلش مافن ولا ارق من هيك. ثيك هام، بوتشد ايج، هولنديز حامضه وكتير قويه طعمتها. مش كل يوم واحد بياكل هيك شيء. بيبلش نهار بترويقه، سموكت سالمون، هام، تشيز، فريش فروتس، كوفي. بهالمحل in the middle of nowhere رواق كتير حلو، واللي بيفاجئ قديش في ناس. فرح تروق على رواق وبخبركم اليوم شو رح اعمل ونبلش نهار. اجواء كتير حلوه، الوان كتير حلوه. قررت ان انام هون لانه كتير قريبه، تقريبا في 25 دقيقه من هون على فيرونا، يمكن شوي اكثر او 25 دقيقه من هون على فينيز، وكمان بادوفا منا كتير بعيده. اول نهار كنا بكان، ثاني نهار امبارح كانت برمي على فيرون. ما لحقت كتير شوف، قلت لكم كان عتمه وكان في كونسير كتير كبير فكان مسكره كل الطرقات. بس هيدي السفره بتكفي وكتير حلوه. سفره ايطاليا، شمال ايطاليا، رح خبركم اذا وصلتوا على ميلان من لبنان او حيالله محل تاني يلي عم يفهم علي عربي. من ميلان على ميلان 7 ايام بتاخذوا فيهم ليلتين بكل المنطقه الشماليه وبترجعوا. السواقه كتير حلوه، طرقات كتير حلوه. يلي عم تشوفوه وراي هو اوتو جريل، صار وقت خبركم عنه. هو لقلي لذة السفر بايطاليا. ساعات بتقطعوا من ترومبا لترومبا، منا ترومبا صغيره مع دكانه زغطوره، هي مدينه في بقلبها مرات برجر كينج، مرات ماكدونالدز، مرات سوبر ماركت كتير كبير، اكل تليانه واكيد شوبينج، وبتعبوا بنزين. هيدي اخر شغله قبل ما تفلوا. فالاوتو جريل هي وقفه اساسيه. اذا انتبهتوا عم بوقف اكثر من 4-5 مرات بالنهار، بشرب قهوه، بنبسط هيك، بشوف اذا في شوبينج اشياء مهضومه وبكفي المشوار. صرت بنص الطريق بين وين كنت اليوم؟ بين الاوتيل وبين فينيز بعد في 30 كيلومتر. كيف واحد جبرون بياخد صور؟ روايح الاكل، روايح. يلا دخلنا على الغدا. تابلو كيف ما واحد يبرم. وراي خارج الصورة، وراي خارج الصورة، صور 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 all the way. فعم بلحق قد ما بقدر بين فوتو وفيديو، وجرب فرجيكم قد ما بقدر من هالمدينة. وصلوا تمشوا حتى لو تلت ساعة المشي، بتستاهل. Getting out of this one.
getting out of this one. من 10 سنين يمكن 2009 او 2010 ما بتذكر، جيت على مطعم اسمه تراتوريا دو فورني، وهلا رجعت عن جديد لانه بتذكر انه كان الاكل كتير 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 طيب وقتها كتير. فان شاء الله نلاقي محل ترجع عيد زيت الاكسبيرينس اللي عشتها من اكثر من 9 و10 سنين. اتذكر من 2009 و10 انه كان الاكل هالقد طيب وارجع يطلع قبل اجى على زيت المطعم، يعني قديش كان مهم بوقتها. رجعت فت على ريفيو، انفورشنتلي ما عندي صور، بقي لي صوره وحده وما كنت عم بكتب بوقتها لانه بلش البلوجز بال 2012. ريزوتو ولا اطيب من هيك، روكت الدنتي، منه كريمي، منه دلع. البرزنتاسيون تبع كل الصحون بتصير هون قدامكم، حتى الاسبرج صوص هولنديز بعتقد ما كان عندهم عملوها دغري لايف، واللي بعدها جاي الكاربونارا. تقريبا اقل من 50 متر من بلاس سان مارك بنص فينيز، مطعم اسمه دوفورني، دي انا اتذكر دوفورنيا مكتوب على الصحن. رح اتغدى وانبسط بغدايه وكفي البرمه بهيدي المنطقه. ايوه ثانك يو. اطيب سباجيتي عندي كاربونارا، معمول الصوص تبعها من صفار البيض، وفي شفيه بتحط بيضه كامله، وفي منهم بحطوا صفار بس، ما فيها كريم ابدا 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 ابدا، فيها جبنه وفيها بيكن. واو مش معقول. يا بليز. طعمة الصوص رح سميها يعني او الصفار البيض، كيف ما لازم ينطبخ، ما لازم تحسوا فيه ابدا. الجوسينس تبع الفات تبع البيكن، بهار كتير، بارميزان، اكسبشنال. واحدة من الاشياء اللي الواحد يعملها مرة بحياته، تشيك بلاس سان مارك بفينيز. وهلا تاكسي ترجع اخذ السيارة. السواح قد ما شايفين بكل حياتكم، كل العالم عم تتمشى، كل العالم لاقطه شنط، عجقه، كل جنسيات الدنيا، اكيد كان في لبنانيه.
وبس هي لازم تيجوا تزوروها على القليله ساعتين. مثل ما قلنا تمشي من ميل، باتون تاني ميل، اكل طيب، ما رح اكل بوظه بس رايح هلا على بادوفا وبنرجع على الباركينج 10 طابق وبكفي المشوار. 29 يورو كرمال 3 ساعات او ساعتين. In 200 meters, at the roundabout, take the second exit onto Via Ludovico Ariosto. بنص الطريق بين اوتيل كورديفيغو وفينيز منطقة سانت أنطوان دو بادو، كتير أساسية وكتير مهمة، بيجوا عليها من كل بلدان العالم. سانت أنطوان دو بادو هيدي كنيسته وراي، ومنطقة حلوة وقديمة وفيكم تتمشوا فيها. ما فيها كتير عجقة، ما فيها كتير سواح، أساساً ما فيها كتير باركينجات، فبتصفوا بعيد وبتتمشوا لجوا. رواق والهيك الفايبز كتير حلوين، ما في عجقة السواح يلي موجودة بفينيز. وقالوا لي في محل عنده كيك كتير مهم، سيجنتشر كيك، فراح خلص وروح عليه. اخذت اكلير، اخذت مافن، اخذت جاتو شكله جوا شوكولا مثل كانه فرانجيبان، بندق على الوجه مع صوص. very good quality chocolate. حبيت كتير الكالوريات تبع الشوكولا، كتير خفيفة. رح ذوق واحد من الاكلير. اكلير مثل ما انا بحبه، كتير رقيق من برا، ابدا ما بيعلق، ابدا ما معجن، من جوا فيري كريمي، كتير مسقع، والسكر تبعه كتير خفيف، وهيدا اهم شغله. طيب طلبت جاتو اسمه سيتي فيلي اللي هو ربح الاورد فيه يا حول. هيدا هو، هيدا اللي شهروه، هيدا اللي قواه، هيدا اللي عمله بطل العالم. خلينا نفتحه سوا وندوق. موس شوكولا، فوالا. اول ما تاكلوه بتفهموا ليش ربح. فيري لايت، فيري بالانسد. في قرشه بتجي محلات مش على الكعب. شوكولا من برا، شوكولا نوار، من جوا موس بس منا دلعة ابدا، خفيفه مثل كانه في هوا بقلبها. عظيم، لكن ما تفتشوا كتير، بيحرز المشوار. بيازيتو 10 دقايق من الكنيسه وبتكفوا طريقكم. صارت ساعه 7، بعد ساعه ونص
عندي عشاء بالاوتيل فبناكل على السريع وبنركض. بلشت اتعب مزبوط بس قديش لقمه صغيره طيبه بتقدر تحط لي ضحك على وجهي. فت عند مش عم بحفظ اسمه بيازيتو، ولا شيء اكلته مش طيب. الزلمه فهمان بيعرف حاله شو عم بيعمل. اوورد وينر، ربح بال 97، رجع نقوه بال 2017 تيكون جوري بال الكومبيتيشن تنعمل لوكالي تبع مايور باتيسييه. وكل شغله فيها احساس، فيها نو هاو، واهم شغله ما بتحسوا بولا محل انه في سكر كتير سويتنس تحرق الزعيم. جايين لهون شغلتين كتير واضحين، الكنيسه وبيازيتو. صار وقت ارجع على الاوتيل، يلا. To start with the cigarette with rosemary and lemon. We have goat cheese, tomato confit. After, just with the cold fish in panura of herbs with sweet pepper. We continue with the sandwich of salmon with green apple, and the end is just to the sherry foie gras with mascarpone cheese and nuts with our homemade grissini. اليوم عشية حاجزين بريستوران تبع الاوتيل 1 ستار ميشلان بهيدا الرولي بالاوتيل كتير حلو. تاخرنا ساعه يعني 8:30 هو العشاء، 9:30 اخر اوردر، وصلنا 49 دقيقه وحتى استقبلونا. الجو كتير حلو، الاجواء كتير حلوه، وكل تفصيل له كتير معنى. يعني الطريقه اللي سكب فيها نبيت، الطريقه اللي حط فيها الخبز مع شمعه تحتها، الطريقه اللي نحط فيها الزبده، ادق تفاصيل كتير مهم. كنا عم نحكي اليوم عن شو يعني اتوال ميشلان، يعني شيء ما بتاكلوه كل يوم، شيء ما بتعملوه كل يوم، بادق التفاصيل. اتس ان اكسبيرينس اكثر بكتير من واحد ياكل ويفل، وانا كتير بحبهم. فعيشوا معي هيدا الاكسبيرينس. ما رح اخبركم عن كل صحن بصحنه، بس رح فوتكم بهيدا الاجواء. 30 days old, coming from the National Park of the Dolomites, from the Dolomiti. The other one comes from Vicenza. It is a 20 days old, 100% cow. The mix, we have it from Alessandria, Piedmont. This one is a 70% of cow, 30% of sheep, Montebore, and 2 goat cheeses from Piedmont as well. And this one comes from Valformazza. It is a 40 days old. This one from Valchiusella. We are on the north part of Piedmont, and it is as well 100% goat. Excellent experience. Excellent. التفاصيل، الاكل، الاجواء، الاستقبال، الاهتمام، وبالاخر الفاتوره اللي هي كتير منطقيه. بيخلص تاني نهار برمة ايطاليا. بعد في بلاش ضيع بالعد، بس بعتقد بعد في 5 أو 6. نهار كتير حلو. العجقه ما راح انسيها قديش حلوه، مش حلوه بمعنى انه قديش برمنا وضعنا. الطرقات 130 كيلومتر بالساعه، العشاء، الغدا بعقد فينيس فيديو جنون all the way. So good night and see you tomorrow. قلت انا ما بدي اصور، بس مش معقول. يعني الكافيار مع الاومليت مش معقول، بتدوب مثل الزبده اساسا. الاومليت مش معقول شو معموله مزبوط، ولا قطره من هيك جوسي، مش يعني بيوند. وبالاخر الكافيار على الوجه. بتعرف انه اغلى اكل تقريبا بالعالم الكافيار، مع ملوحته مع طعمه البحر. شو هالكومبينيشن. بعد ما بلشنا نهارنا سوا، خليني اخبركم اليوم شو عامل. رايح على ديزني لاند. لا مش ديزني لاند تبع باريس، ديزني لاند اوف فود اسمها فيكو ببولونيا، يلي هي اكثر من 100,000 متر مربع اكل طلياني اول ذا واي، ومشهوره كثير. اذا ما بتعرفوا في شيء اسمه ايطالي بالعالم، عنده اكثر من 50 فرع بالعالم، يلي هو مشهور بالاكل الطلياني. اتس ايطالي in a shop all around the world. فتحوا شيء اسمه فيكو، وفيكو هو the Disneyland or the كيف نسميها the biggest food whatever. اكل، مهم اكل، لا
اوكي فبلش نهاري اديتنج معجوق غراضي اول ذا واي وين ما كان ضايع بحالي بس كثير محمس. ثالث يوم 5 بعد ومشوار برمة ايطاليا الشمالية بتكفي ومرتي عم بتسوق مرتاح بالسفرة. اديتنج، تظبيط صور، سوشيال ميديا، في حدا يسوق عني في احلى منها. أنا وين؟ أنا بفيكو. فيكو يلي هي إيطاليز وورلد، 100,000 متر مربع، كل شيء عن الأكل الإيطالياني. أكثر شيء فيكم تتخيلوه من الأكل الإيطالياني، من البرودكتس الإيطالياني، من السوبر ماركت الإيطالياني، من يو نيم ات إيطالياني موجود هون. أكبر فود جاذرينج بالعالم، أنا بسميه ديزني لاند فور أدولتس. تعالوا معي نتعرف عليه سوا وراي. ولا فوكاتشا something in between اسمها بيتزا امبالا وهيدي افوميكاتا اللي هي جبنه وجامبو. قبل ما ابلش خليني اخبركم انه هون في اكثر من 20 25 ما بعرف في مطاعم وين ما كان، كل ما حدا يمشي بيقدر يشتري شيء بيقدر ياكل شيء. فرح جرب دق قد ما بقدر بهالساعتين عندي اياه هون ورح اعمله كله صور لكم اياه كله وفرجيكم قديش بيحرز المشوار انكم اذا جايين على ايطاليا وير ايفر تجوا تعملوا زياره هون. توب كواليتي، قرشة الخبزة، كواليتي اوف هام، ثيكنس، الجبنة كلها شافي بس ب6 اورو. غراض اول ذا واي، شو بتتخيلوا؟ وبتعرفوا انه حتى كوكا كولا ما فيه لانه منه طلياني. only Italian products من جميعه. وقت فور ذا بوتيتوز، حبيت كثير الفراير اوتوماتيكا، اول مره اشوف فراير بينزل وبيطلع وحده. وقفت هون بس لفرجيكم قديش مهم. انتوا عم تتمشوا بتحسوا حالكم بالبيت. الخشب المصروف مش معقول، الكنبيات الموجودين قديش تمشيتوا بمول وحسيتوه ابيض، كنبيات ما في، اجواء ما في. هون واحد بحس حاله ببيته، الاجواء كتير مريحه وبيقدر يقضي ساعات من محل لمحل شوبينج اكل. فريتو ميستو اللي هي خضره مقليه، عده انواع بطاطا مقليه كتير طيبين. very juicy، يعني اول ما هيك لما تيجي تشوفها بتفقع من جوا. very nice. وكاتشب ما في على التليانه. نقول اشياء مثل ما هن كثير مشهور، من الاشهر، موجود بكل المطارات، موجود بميلانو، موجود بروما. بس ليكوا قديش بخيل. يعني بتصير تحطوا نقطة فينشي او فينكي ما بعرف، بس كثير طيب. دارك شوكليت 80% بلا حليب، رائع. ما بينقال ولا كلمة، يعني منا كريمي، منا ثقيلة، منا سويت، منا ملكي. بعد ما تغديت بس ما قدرت ما اوقف.
بعتقد فينا عيش هون. ما عم لحق اصور. حس حالي مش it's not enough. هاي سوبر ماركت بارك. هون غراض كأنكم عند كارفور بس ايطاليان برودكتس. ساعة الجوع بطل فيني افكر. وبتخلص هيك البرمي سوفينير للمكتب ومنكفي هلا رايح على فلورنس. عرفتوا فلورنس محل ما فيه النهر، البيوت فوق النهر، هاي المنطقة كتير مشهورة. اليوم عشية بلشنا نقرب وصار المنظر أحلى وأحلى. كتير فتنا بجنينات، كتير صار في خضار، كتير صار في شجر. المنظر كتير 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 حلو والمشوار عم بقرب. ربع ساعة. In 800 meters, take the interchange on the right. Next exit عم نوصل على فلورنس. وهيدا كامل ورا، هاي كامل. فلورنس. أول شغلة عملتها تشيك إن أكيد. طلعت الدرون وعن جديد مطار حد المنطقة. مش معقول، مش عم يتوفق ابدا بايطاليا، بس قدرت اوصل حد الدوم وحد كاتدرال بانجا. يمكن ما قدر اطلع فوق النهر. anyway منطقة كتير حلوة، الطقس كتير حلو، لبس جاكيت شوي لانه هيك برد كان عم تشتي بالنهار. وراح اتمشى على الدومو كيلومتر، ابرم المنطقة القديمة الأثرية، وعشية بدي ارجع اتعشى بريستوران جربته من 10 سنين وبعدني لليوم بتذكر قديش الباستا كانت طيبة عنده. مشواري بكفي وصلنا على فيرنزي. امبرسيف. طلع وراي ما في حجره مثل الثانيه، ما في نقطه مش مزخرفه. امبرسيف يعني واحد بيقعد هون بيضل نص ساعه يتفرج. طلعوا معي، جربت فوت قد ما بقدر بالتفاصيل، بس عن جد امبرسيف. يعني بيحرز مشوار من اخر الدنيا بس اتفرجوا على هذا الشيء اللي وراي. This is the turbo fish, salt in the pan, with the asparagus. Thank you. 3 انواع باستا، سباجيتي، لينغويني، والحلو انه بيجوا بجات كتير كبير وبينسكبوا قدام الزبونات. ف روعه مثل ما كنت عم بقول. cooked al dente, very balanced flavors، ما في عجقه، ما في خبصه، منا كريمي.
يا هيك عشاء يا بلا. بيحرز المشوار، كتير انبسطت. هون بخبركم سربريز صغيرة بس أول ما أظهر لبرا. بخلص عشاية وبكفي ماني ندمان أبدا أنا رجعت بعد 10 سنين، وحتى عم فكر إذا برجع بتغدى هون اليوم بكرة. بس لا رح ندوق غير محلات. صحتين ونلتقى بكرة. لا لازم اخبركم خبريه مثل ما هي. فيور داكوا ريستوران صغير، أرمى صغيرة، ما بعتقد كتير عالم سامعة فيه، بفلورنس بآخر الدنيا، ويساعد اليوم عشية يكون في طاولتين لبنانية، طاولة أصحابي من بيروت اثنيناتهم عندهم مطاعم، وطاولة تانية 4 أشخاص من زحلة، 5 أشخاص من زحلة. اميزنج عن جد، روعة. قديش لبنانية وين ما كان، قديش لبنانية بيعرفوا تعمل تمهم وبينقوا المحلات المرتبة. وطلعوا أخذت صورة أنا وياهم، فعن جد شيء بيفتح القلب وكتير انبسطت. فاجا نفس لبناني بالفيديو فاينلي. يعني لازم اكل حمص ومنقيش بس هيك. بنخلص ليلة اليوم. جود نايت، بشوفكم بكره. تريقوا بالاوتيل اكيد، وبرمي فلورنس قد ما بقدر صور درون وتمشي بالشوارع القديمه. جود نايت. ليت نايت تاكسي. No Uber in Florence, right? No Uber. Only taxi. جود مورنينج. نهار جديد ببلش هلا. تروقت بالاوتيل، كنت نومي بتعقد، تعبان لدرجه وعيد الساعه 8 بس كثير مريحه. فمن هون شويه شتي هلا بتروق، رح اتمشى ونتفرج سوا على المنطقه القديمه بفلورنس. لونج داي ببلش هلا، وعشيه في سربريز، عشاء بمحل فيري سبيشال. سينجينج ان ذا رين، فلورنس داي 2، وعم اتمشى على المنطقة القديمة وعلى البون الشهير. يعني كنت حابب فرجيكم اياها من جوا، وكنت حابب فرجيكم اياها من فوق، بس اذا عم بتشوفوا العجقة حدي، يعني بعتقد في شي 500 زلمه من اولها لاخرها واقفين بالصف تحت الشتاء تحت الشمسيه، بعتقد بيفوتوا بعد ساعتين. سوري، شوفوا الصور على جوجل. بوظة بحب كيف بيعملوا الجيلاتو. اول شيء هيك كتير كريمي، بيلقطوها كلها مثل المعلقه مثل اللبنه وبيحطها، منا سكوب، هاي الطريقه المضبوطه. وبعد الاحسن واحسن هي ساعه بتجي هيك كون كتير كبير وثلج تحت. فتمشي يعني كيف عنا بلبنان واحد بيتمشى مع منقوشه، هون بيتمشوا مع بوظه بالنهار. كتير غريب، بوظه بنص منطقه سياحيه تكون هلا طيبه. honestly ما كنت متوقع. واحدة من الاشياء المهمة واحد لازم يزورها هو بونتي فيكيو. شو مهم فيه؟ ماشي مهم، كله شوبينج، كله محلات، اغلبيتهم ذهب وساعات، بس اساس واحد من الصورة الوحيدة بالعالم اللي عليه محلات وعليه بنا، فضروري تعملوا له زيارة. قطعة بس تقول انا جيت لهون.
قلت لكم في سوربريز واليوم العشاء كتير مهم. خبرتكم على الجيد ميشلان يلي هن مطاعم كتير مهمة بالعالم، بيناتهم بين نجمة نجمتين وثلاثة، وبالعالم في بس 132 مطعم عندهم 3 نجمات 3 ستار ميشلان. واليوم جاي لهون واحد منهم اسمه إنوتي كوبينكيوري يلي هو صار له من 1993 عنده ال3 نجوم بهذا الاوتيل سانتا كروتشي بفلورنس. اكسبيرينس بتعقد. وراي 85,000 قنينة، أقدم يمكن كاف بالعالم، أكبر كاف بالعالم بمطعم ما بعرف قديش 500 متر مربع، بتفوتوا من أوضة لأوضة لأوضة لأوضة. في قنانة من 1800، في قنانة من 1700، أحجام مش معقول، كميات قنانة نبيد بشكل مش معقول، وكل هولي برايفت كولكشن وغالية لدرجة مش معقول. قنانة 15,000 و20,000 دولار. فإلي الشانس أني فوت أتمشى فيها، رح فرجيكم إياها. إنوتي كوبينكيوري 3 ستار ميشلان من 93، واحد من أهم مطاعم العالم، وكلهم بيدات موجودين على الكارت. بس عم بتخيل عبيد اطلع شوف قديش كبرى للكارت. طلعوا معي بجيرني برمي سريعة، وإن شاء الله كلكم شي نهار يصيرلكم شانس تفوتوا تتمشوا هون. So I had the chance، عندي صار لي شانس اني فوت على يمكن اكبر واين سيلر بالعالم، اقدم واين سيلر بالعالم، في قنانة من 1800. So I had the chance to come here, seeing one of the biggest wine cellars in the world, the oldest in the world, and meeting such a person like you that has been working in the job for 35 years. Yes. Tell me more, how does it feel to be surrounded by such amazing bottles of wine and feeling them? Did you try them all? Yes, I try many wine here. I think thank you very much for Mr. Pinchori, because for me it's impossible to buy this bottle. So I try, after many years, I try everything, sir. It's true. So 35 years? Yes. How many bottles do we have around here? Here, allora, today 85,000 bottles. The label 4,500 label. Attention, please. 10, 50 years ago, or 20 years ago, we were Mr. Pinchori the double, 155,000. After we opened in Japan, 2-3 restaurants at the same year. But today, Mr. Pinchori, you choose all quality, 85,000. So if you want to choose, let's say your top 5 wines, which countries do you live in, or what are your the question favorite? for $1 million. Yes, it's supposed to in Italy, I think Maceto, or if you like Antinori for Solaia, or Sassicaia, or Brunello Montalcini, or Biondi Santi, Gianfranco Soldera. In French is, I think, some of my favorite. I don't know. It's a Cheval Blanc. It's very nice. If you like Champagne, Krug, Claude Menil is a Blanc de Blanc. Or if you like Boulanger in Vieille Vigne, before Prefilosera, is very nice. Or if you like for the white, Corton Charlemagne, Jean-François Cochedury. So all of them are here? I think 10 wine, I remember everything year, sir. It's important. Encyclopedia? Sir, you close your eyes, I check, no problem for me. بعتت ايميل وجربت حظي وقلت له انه عبالي زور السيلر والمطبخ بكل احترام بكل تهذيب. اول ما وصلنا على الباب اخذوا حدا فوتونا على المطبخ. السوميليه نزلني لتحت على الواين سيلر وعم بوطي صوتي سوري بس رح بلش هلا الاكسبيرينس خبركم. تروزت وين ميشلان إنوتي كوبينكيوري. الاجواء كنت عم بتمنى الضوء يكون قوي والضوء قوي تفرجيكم الصحون وكل هالناس اللي عم تتمشى حوالينا كل السيرفيس يعني بيست اوف ذا بيست. هيكون محافظ على تروزيتوار من 93. فتعالوا معي بهالاكسبيرينس تناكل سوا ونشرب سوا وبفرجيكم هالاجواء. ما بعرف وين بدي بلش يعني دقت من 4 صحون لدرجه ضاع راسي. بس فيني اقول لكم هذا من اهم الاكل اللي اكله بحياتي. الفيناس الفليفرز التكستشرز الكومبينيشن البرزنتيشن يو نيم ات. يعني كنت عم بكتب ريفيو هلا وعم جرب اقول طب اوكي شو حسيت. كتبت او ماي جاد 4 مرات ووقفت. ف بعد الطعم بتبقى بتلعب مش عم بعرف كيف بدي افسر. يعني الرافيولي تبعي الدنتي مثل ما اكلت رافيولي بحياتكم. الفواغرا مش معقول. اللوبستر مش معقول. التاتاكي incredible.
تشيرز، يعني واحد اذا بده يحط اتشيفمنت بحياته ويقول once in a lifetime experience، يعني بده يحطهم as an aim على ال 80 يكون عملهم، تزوروا هذا المطعم مره بحياتكم is a must try on the do. ما رح فوت بالتفاصيل، رح اقول كلمه وحده انه انا وعم باكل دمعت، بس ما رح اقول اكثر من هيك. يعني بعتقد انه يتسمى اللي عم ناكله اليوم اكل، ما لازم، it's not even called food. شيء اهم من حيالله شيء اكله بحياتي. باخر 7 سنين صار لي بكتب وبصور 3 ستارز وبعد اكثر واكثر. بستغرب انه يكون على التوب 50 ليست اوف restaurants in the world، حاطينه بس ما بعرف قديش، بس منه الاول. Exceptional. We have a milk, dark and white chocolate, and the jelly, strawberry jelly, blueberry jelly, and the biscuits with bitter cocoa and the whole grain. So, which one? بتعقد. Good night. خلصت فلورنس والمشوار بكفي، بعد في يومين رح اقضيهم بميلان. بتذكر ميلان ورحت عليها عدة مرات وعملت توب 10 ليست، بس بوقتها ما كنت صور فيديو. عملت توب 10 جيلاتو، عملت توب 10 سباجيتي، عملت توب 10 اغلبيه المحلات الواحد لازم يزورها. هالمره راجع على ميلان ستريت فود، رح ابرم بالشوارع 48 ساعه من بعد ليله بتعقد امبارح عشيه، نوم اخوات، ظهرت من هالاوتيل وبرمة ايطاليا بتكفي. ليتس دو ات. مشوار رايحين، مشوار من فلورنس على ميلان، مشوار بكفي 4 ساعات طريق. رح وقف ساعة بالنص اتغدى وفرجيكم شوية مناظر على الطريق، وبرجع دغري بنوصل على ميلان. هيدا بوني ستوب بين فلورنس وميلان. اكيد بتعرفوا كلكم منطقه اسمها مودينا، كلنا بنعرف مودينا فيراري. فبقلب مودينا في انزو فيراري ميوزيوم، فوقفت في ريستوران جوار اتغدى، نتفرج سوا على الميوزيه تبع انزو فيراري، وكفي المشوار بيبقى لي ساعتين على ميلان. قبل ما افوت على المتحف قررت اتغدى، بس ما كنت منتظر انه مطعم مثل هيدا كافيتيريا، يعني تحت على مدخل المتحف بيكون عنده منيو هالقد غني، 10 انواع باستا، صحون هالقد حلوين، واختراعات هالقد لذيذه. فطلبت سباجيتي، طلبت بروسكيتا، طلبت موتزاريلا، حتى يعني صحون حتى حلوين وبرزنتيشن تبعهم حلوه. واللي ما بتنتظروه ابدا انه قبل ما واحد يطلب الغداء بيجي اميوزبوش، يعني اللي موجود اجمالا بمطاعم. فغدا بعتقد شكله كتير طيب قبل ما نفوت على المتحف. Delicious. Excellent food. السلادات كانوا عظيمين، الكواليتي اوف انجريدينتس روعه، الباستا عظيمه كوكت الدنتي. وهلا انا عم خلص انتبهت انه في ستيكرز على الباب محطوط عليه اكاديميه ايطاليان دو لا كويزين، يلي هي بتنقي اهم مطاعم بالعالم. فعن جد شيء كثير بيفاجئ انه واحد يكون بمتحف للسواح، محل ازاز ابيض، وياكل اكل هالقد طيب واهتمام هالقد مهم. ريكومندد ان مودينا. ما بعمل برمي لمودينا، بس قطع الطريق وكنت بفكر جاي بس على المتحف اكل اكل طيب. was not on the list. Surprised. متحف انزو فيراري، كل الموتورات، السيارات، ببلش على منطقتين. اول مرحله هون، ثاني مرحله جوا مع انتراكتيف كونتنت. كثير حلو المبنى تنبلش مع الاضويه جايه من مكان، وكل الموتورات من الفي 6 للفي 12 من اول ما بلشوا لهلا. حلو.
انا ما خبرتكم الحقيقه انه وصلت لهون تشوف المتحف اكيد، بس تستلم سيارتي الجديده. طلع مش حلوه يعني، واحد لازم يحلم كبير تيحقق كتير، فشي نهار الله راد. قاعد بجنينة بتكفي سفرتي بمحل رواق خضار روتريت. بقولكوا أنا وين؟ أنا بميلانو. منظر بعقد. هيدا بالكون أوتيل، بالكون أوضتي بالأوتيل. ماني مصدق، هلا بقولكن أي أوتيل. رواق مثل كأني قاعد بالجبل، خضار، أجواء بتعقد. وصارت 8:30 وصلت على ميلانو، تأخرت فراح مني نهار، بعد في بس بكره عشاء بالاوتيل، وبكره على بكره نهار ستريت فود اكتشافات as much as I can do. قديش بقدر اعمل بنهار واحد. مشوار ايطاليا بكفي وانا كثير مبسوط. طقس بيعقد، شمس، اجواء كتير حلوه. تاخرت شوي، ظهرت من الاوتيل، انبسطت بالترويقه، كانت النومه حلوه، وهلا رح ابرم قد ما بقدر. صرت جاي لهون عدة مرات. في ناس بتقول عنها منطقه منا حلوه، انا بشوفها كتير غنيه، كتير فيها عجقه. سمعت انه فيها 8 مليون زلمه، يعني الدوبل عن لبنان. مناطق قديمه، مناطق جديده، عجقه كتير، اندستريال كتير، ستريت فود كتير. فقد ما بقدر رح ابرم. واجا الترام، رح فرجيكم ترام واي. وصلت على اول وقفه اللي هي سبونجيني. طلعوا على عجقه وراي. ستريت فود بيتزا بنص الشارع، بتاخذوا شقفه وبتاكلوها، بتذكرها من المره الماضيه. رح نفوت سوا وفرجيكم كيف بيعملوها. كتير سميكه، كتير طيبه، ويعني بتحرز الناطره. فرح انطر بالصف تاخذ شقفه بيتزا. هيدا البيتزا اللي بتذكرها. اول شيء معموله على الفحم، بيعملوا بيتزا كل دقيقة، هالقد كبيرة، بتطلع عم تغلي من النار، بيرجع بيزيد عليها جبنة، بيرجع يفوتها على النار، ومثل ما شفتوا الناس فوق بعضها جوا. قد سميكة، محمصة، مسودة من تحت. واو، روعة. الاسيديتي تبع صوص طماط، الجبنة على الوجه، الحمصة، القرشة، الزيت، قديش شربانة زيت من تحت، بتعقد. وهالمرة قلت مش بس البيتزا، لازانيا كمان. الصحن بيحرق. amazing street food، amazing Italian street food، وطرطشنا الدنيا. الروعة. سبونتيني حد الكنيسة، ضروري تعملوا زيارة. نكست، وين رايح؟ من سنتين تعرفت على مطعم اسمه بيبر مون. الباستا كانت بتعقد، اكل بيت، كانت الاكسبيرينس خوات. وقتها كتبت بالريفيوز تبعي انه بتمنى لو بيفتح بلبنان. فتح بلبنان، بس ما بعتقد عرفوا يشتغلوا مزبوط لانه سكر، ما ضاين ابدا للاسف. فرح ارجع اعمل زياره لبيبر مون من بعد سنتين، ارجع اكل زيت الاكلات اللي بعقدوا بعد ما متذكرهم لليوم. وبعده الريفيو عندي على جوجل مابس 5/5. ووقتها قلت من اهم الباستا اللي اكلهم بميلان. بيبر مون. نكست، لانش تايم. C'è anche gelato.
مفول يعني انا طرت ربع ساعه تحت مفول اوضتين فوق مفول الناس فوق بعضها وصارت ساعه 2:30 يعني لازم يكون وقت الغداء قطع هن بيسكروا 3:30 مفول يعني بس لكم قديش مهم وقديش طيب وبستغرب ما يكون قلع بلبنان. منا موجودة على المنيو بس طلبتها من سنتين وبعدني بتذكرها. سباجيتي بوتارجا مع بطرخ يعني. سألت إذا في قالوا لي متأكد وطلع فيه. Outstanding. This sur 10. سباجيتي الدنتي كريمي ماكسيموم الملوحة فيها بتعقد. ريحة البطرخ مش معقولة. مبسوط بعدنا عم بكتب شو حسيت. مبسوط اني طرطشت حالي زيت، مبسوط انه احمر وجهي وضحك على وجهي. ما اكل هيك سباجيتي بطرخ بحياتي، بعرف انه دائما برجع باكل كاربونارا ساعات بقدر، بس سباجيتي بوتارجا از ماي فيفورت. زيت زيتون، بطرخ او مبروش او مقصوص مع سباجيتي سميكه اذا دي تشاكو 11 ومطبوخه الدنتي يعني قرش صغيره. ايطاليا بلد القهوه، حدا يقدر يفوت يعمل كومبيتيشن معهم لازم يكون حدا كتير كبير. فستاربكس تيفوت على ايطاليا فتح تاني او ثالث اكبر محل قهوه بالعالم، 2300 متر، اغلى واحد في ناس بتقول كلف 20 مليون 22 مليون، عم نحكي بارقام كتير كبيره. فطالما انا هون رح استفيد اعمل زياره لهذا المحل. تعالوا معي نتعرف على واحد من احلى او الاحلى اكيد ستاربكس بالعالم. انكريدبل يعني قريت عنه شفت صور خبروني بس ساعة الواحد بيفتح الباب بفوت لجوا بيفهم وبيعرف انه ما في مكنة قهوة ما في محل قهوة مثل هيدا بالعالم. الفايبز التيشيرتات الاكل البار الدرينكس الالكول الكوفي روستنج ماشينز وات ان اكسبيرينس. فتعالوا معي تجرب افرجيكم منها قد ما بقدر. عم بسمع صوت القهوة رح لكم تصور على السريع. يلا اذا بتتخيل انه بتعرفوا ستاربكس بالعالم غيروا رايكم لانه غير شيء بالمره، ولا بيلبسوا زيت شيء ولا بيتعاملوا زيت شيء. في يمكن شيء 40-50 شخص عم يشتغل هون. بتبلشوا بالزاويه في محل ما في الخبز، في البيتزا، في الفوكاتشا، في قهوه واحد بياخذها بالبيت، في كافي عم يعمل بالدور، في البار مع الكول فوق، الجاتوات قد ما بدكم، وكل هذا البار وهذا المنيو. المنيو فيه اختراعات كثير حلوه كثير لذيذه، ولا محل في هيك عاده امريكان. فرح نقي 3-4 اشياء مهضومين وندوقهم سوا. ما بعرف امبرسيف ذا ديتيلز، كل واحد عم ياخذ نوت، كل واحد قاعد على ايباد، كيف بيراقبوا بعضهم، كيف بيتابعوا ورا بعضهم، كلينلينس، البلاط، الارض، القهوه اللي عم تمشي فوق على السقف. فقد ما خبركم احضروا الفيديو وانبسطوا فيهم. وايل اي ويت صار لي ربع ساعه ناطر دوري. سبونتينا البيتزا ووراي بوجهه شوكولاته ايطالياني. بتذكر من سنتين جيت لهون اخذت بوزه كتير طيبه كان شكلها كتير حلو. رح ارجع فوت اكون اكلت جيلاتو بايطاليا لانه ما عاد ما اكلت جيلاتو بميلان. ليتس جو. بتذكرها مثل ما هي من سنتين، وبتذكر كيف بحطون فوق بعضهم عدة لايرز على بعضهم، عدة الوان، اشكالهم حلوه ومش بس هيك طعمتهم طيبه. والبسكويت تبعهم كتير سميك محمص وما بفرفط. شو رايكم عم تسمعوا القرشه؟ فاخذت 2 كورنيه تفرجيكم اياهم تنبسط فيهم. واو. اخر وقفه بميلان قبل ما اروح على العشاء وارجع على بيروت بكره. بس هو الخوات ختامها مسك لدرجه انبسطت. خلصت صحون وخلصت الثاني ونسيت احكي معكم. سباجيتي بومودورو
بتعقد. بابرديلي بولونيازي خوات. ارماني كافيه، محل ما قاعد بالاوتيل فوق، شيف كتير قوي. امبارح عشية تعشينا بالريستوران فاين دايننج، اليوم بالكافيه والاكل بعده كتير مهم. وهيك بتخلص السفرة. بنلتقى بكره على بكره بالمطار، بنعمل ريكاب عن كل شيء وبرجع بيروت. اشتقت لمنوشة زعتر، لبنة وزيت زيتون وصحن حمص. صار بدك 6 ايام 8 ايام 7 ليالي بايطاليا. سفره بتعقد، اكل، ديسكفريز، سينريز، اميزنج ستاف. وبرجع بقول لكم كل ما توصلوا على محل وبتحسوا عبالكم تشوفوا اكثر، في فيلم 30 دقيقه عن كل منطقه زرتها وكل شغله زرتها على يوتيوب. انجوي اند سي يو باك بلبنان، لان اشتقت للبنان، للضيعه اللبنانيه ابتداء من بكره. جود باي ايطاليا. ورجع مسافر على بيروت مع اليونيكورن.